تعالوا نحضر سوا أطيب بودينج الموز بطريقة كتير سهلة وبتشهي. بدقايق رح نكون محضرين أطيب بودينج الموز. خلينا نبلش سوا. أول خطوة عندي هون أيجات بدنا نقدم فيه، وعندي هون بسكوت لوتس وبسكوت دايجستيف العادي او اي بسكوت عندكم اياه، ما في اي مشكله. انا رح احط من الاثنين لان بودينج الموز بتلبق مع البسكوت اللوتس. وحتى اذا ما عندكم ما تتكلفوا وتجيبوا اي نوع بسكوت بتحبوه، بيمشي الحال. رح كسرهم تكسير عشوائي، وحتى لو كان تكسير كبير يعني قطع ضلت كبيره ما بيأثر، بس المهم نغطي كعب الصينية كلياتها بهيدا الشكل. لحتى تتغطى كلياتها. ورح اخد شوي من البسكوت الدايجستيف كمان. هيدي الوصفة اذا باقي عندكم بسكوت مثلا وما عارفين حالكم شو بدكم تعملوا فيه، اعملوا هيدي الوصفة كتير طيبة. هلا مثل ما شايفين غطينا السطح كلياته بالبسكوت، وطبعا كمية المسكوت حسب ما انتو بتحبوا، فيكن تقللوا او تكتروا قد ما انتو بتحبوا. هلا رح اخد اي جاط عندي اياه، وعندي هون علبة قشطة معلبات، بس القشطة تكون سادة. رح نزلها ورح نزل فوقها موزتين مطحونين بهيدا الشكل، والاطيب اذا بيكونوا مستويين تعطينا طعم اطيب واطيب مما تكون الموزة خضرة. وعندي كمان علبة من الحليب المكثف المحلى او مقدار كوب. واكيد اذا بعد ما شفتوا كيف حضرنا الحليب المكثف المحلى بالبيت رح احط لكم الرابط بصندوق الوصف، واكيد طبعا كل المقادير اللي عم نستعملها اليوم موجودة تحت الفيديو بصندوق الوصف. هلا رح ضيف مغلف واحد من بودرة الكريم كراميل، كمان بتعطيها طعم رهيب. واخر مكون لليوم هو حليب. رح ضيف الحليب بهذا الشكل. هلا رح اخفق كل هالمقادير مع بعضها. خليط البودينج صار عنا مخفوق وجاهز بهيدا الشكل. رح اخد البسكوت يلي حضرناه اول الوصفة، ورح ضيف عليه بكل بساطة هالخليط البودينج. هو شايفينه رخو، بس هذا بده يقعد بالبراد على القليل حوالي ساعتين لحتى يمسك حاله اكتر. هلا هيدا البودينج صار عنا جاهز. حبيت زينه بصوص الكراميل يلي بيجي بعلبة الكريم كراميل. طبعا فيكن تزينوا بالشكل يلي انتو بتحبوه، ما في مشكلة ابدا. بتعطي طعم طيب وبنفس الوقت يعني هيدا جاي جاهز وبدون ما نتعذب. هيك بتكون حضرنا اطيب بودينج الموز. بس طبعا هيدا بده يفوت على البراد على القليلة ساعتين 3، ومن بعدها بيجمد وبصير جاهز للاكل. بتمنى تكونوا حبيتوا وصفتنا لليوم بودينج الموز بطريقة كتير سهلة. واكيد اذا بدكم تشوفوا بعد وصفات اطيب واطيب يا ريت تعملوا سبسكرايب ولايك وكومنتس، وكل الديتيلز رح تلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.